السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو ديال الموديل ديال الإيكونومي مونيتير فينونسيير ديال السيمستر 3 اللي غنشرح لكم بارتي الأولى في الكور اللي هو لا موني إي لو تروك. يعني عرفوا سي كوا لا موني إي لو تروك. شنو هو لو تروك؟ حيت علاش تكريات لا موني؟ لا موني تكريات بوغ ايفيتي هادوك لي زانكونفينيون دو تروك، المقايضه. لو تروك هو المقايضه. دونك اول حاجه نبداو بها هو نعرفوا سي كوا لا موني، الفلوس او النقود، ماشي بالضبط الفلوس، غير النقود. دونك لا موني est constituer l'ensemble des moyens de paiement qui disposent les agents économiques pour effectuer leurs transactions. هذا هو التعريف ديال لا موني. لا موني est l'ensemble des moyens de paiement، يعني الوسائل ديال الدفع ولا ديال الخلاص de paiement qui disposent les agents économiques pour effectuer leurs transactions. المعاملة ديالهم يعني achat, vente, etc. leurs transactions. Donc هذا هو التعريف ديال لا موني. يعني دوك لي مويان دو بايمون، لونسومبل لي مويان دو بايمون، شيك، الدراهم، الوراق، داك الكونت بونكير، غيشي بونكير، اكسيتيرا، كلشي هادي كيتسمى مويان دو بايمون. فيرمون، فيرسمون، كلشي هادشي كلشي كيجمع لا موني. Donc la monnaie هو l'ensemble des moyens de paiement qui disposent les agents économiques pour effectuer leurs transactions. هادشي باقي نرجعوا ليه في الكور. دابا pourquoi la monnaie est-elle créée؟ حنا كنعرفوا بانه قبل لا كرياسيون دو لا موني ولا قبل ما تبان لا موني كنا كنخدموا بلو تروك. دونك لو تروك هو échanger un bien contre un autre bien. هذا هو التعريف ديال لو تروك. يعني انني كان échanger un bien contre un autre. Donc le troc ou échanger un bien contre un autre bien. حيت ما كاينش الفلوس. يعني مثلا شتي واحد البلاصه ما عندهمش لا موني، ما عندهمش الفلوس، ما كيتعاملوا لو تروك. يعني باغ اكزومبل عندنا واحد لانديفيدي ا لا واحد لانديفيدي بي. هذا مثلا عنده 3 بوم، وهذا عنده مثلا 5 اورانج برتقال. دونك هذا بغى هذا لا بغى هذا الشخص، هذا بغى هاد لورانج، حتى هذا بغى هاد لو بوم. دونك شنو كيديروا بيناتهم؟ كيديروا بينهم مقايضه، تروك. يعني مسيو ا كيعطي لبي لي 3 بوم، ومسيو بي كيعطي بالمقابل لي 5 اورانج. دونك هذا هو لو تروك. دونك لو تروك فيه جوج الحوايج، كاين لو تروك ديريكت و لو تروك انديريكت. دابا لو تروك كنلقاو فيه جوج الحوايج، تروك كاين ديريكت وكاين انديريكت. لو تروك ديريكت هو اش؟ هو échanger un bien qu'on l'on désire par un bien que l'autre désire notre bien. يعني كيفاش؟ يعني مثلا يعني خاص مثلا هاد المسيو ا هذا عنده قلنا 5، عنده 3 بون، ومسيو بي عنده 5 اورانج. هذا الشيء كيملك. هذا مسيو ا ديزير اورانج، هو بغى الاورانج، بوزوان ديالو في الاورانج. حتى هذا ديزير لي بون. دونك شنو كيديروا؟ هذا تيزير هذا وهذا، دونك غيديروا له تروك بيناتهم. تروك هذا كيتسمى تروك ديريكت. تروك ديريكت يعني اني كنبدل واحد السلعه بواحد السلعه اللي بغيتها انا، وداك الشخص اللي بدلت معاه حتى هو بغى السلعه ديالي.
Donc هذا هو le troc direct. يعني échanger un bien que l'on désire avec un bien d'une personne qui désire notre bien. يعني كنبدل لو بيان ديالي بواحد لو بيان اللي كان بغيتو انا من عند واحد الشخص اللي هو حتى هو بغى لو بيان اللي عندي ديريكت. لو تروك انديريكت العكس. يعني مثلا كيكون عندنا 3 انديفيدي، عندنا ا بي، عندنا واحد الشخص اللي هو سي. هذا قلنا عنده 3 بون، هذا عنده 5 اورانج، هذا مثلا عنده 2 بانان. بانان نعم 2 بانان. دونك هذا شنو ديزير اورانج، ولكن هذا ديزير بانان. دونك انا بغيت دابا المسيو هو بغى لورانج، وهذا ديزير مثلا باغ اكزومبل ديزير لو بون، بغى لو بون. دونك دابا هاد مسيو محتاج الاورانج، والاورانج عند مسيو بي، ولكن ما يقدرش انه يدير معاه لو تروك. علاش؟ لان مسيو بي باغي البانان ما باغيش لو بون. دونك شنو يدير مسيو ا يدير لو تروك انديريكت، يعني يمشي يتروكي مع مسيو سي باش يعطيه البانان، هو يعطيه بالمقابل لو بون. دونك هو اللي عنده دابا البانان، دونك غيمشي يشونجي هاد هنا هاد البانان مع مسيو بي باش يعطيه بالمقابل لورانج. هذا هو لو تروك انديريكت، يعني échanger un bien qu'on ne désire pas avec un individu pour échanger avec un bien qu'on désire avec un autre individu. يعني كنبدل un bien بواحد لو بيان اللي ما بغيتوش انا، ولكن كنستعمل داك لو بيان كوسيله باش نشد داك لو بيان اللي بغيت. دونك هذا هو لو تروك. دونك ici ما كنهضروا على لو تروك، كنهضروا على لي كونديسيون دو تروك. لي كونديسيون دي تروك. شنو هو الشروط باش يكون لو تروك؟ اول كونديسيون في لو تروك هو avoir واحد double coïncidence entre les désirs d'échange. Donc اول condition avoir une double coïncidence entre les désirs d'échange. يعني خاص يكون عندنا واحد دوبل كوانسيدونس دي ديزير دو شونج. دوبل كوانسيدونس ديزير دو شونج يعني هادشي اللي كنهضروا عليه. يعني خاص ديزير لو بيان دو مسيو بي اي مسيو بي ديزير لو بيان دو مسيو ا. خاص لي ديزير ديالهم يكونوا كوانسيد، يعني يكون واحد تطابق بيناتهم. يعني انا بغيت لو بيان ديال هاد الشخص والشخص الاخر بغى لو بيان ديالي، حتى ممكن ندير له تروك. مثلا هاد مسيو ا كيما جانا هنا، هذا راه ديزير، هنا كاين واحد كوانسيدون ديزير دو شونج. يعني هذا ديزير اورانج، وحتى هذا ديزير بوم. دونك كاينه واحد لا كوانسيدونس اونتر لي ديزير دو شونج اونتر لي دو انديفيدي. نسوبوزو مثلا بان كيما شفنا الحاله الاخرى ان ما كاينش واحد لا كوانسيدونس ديزير دو شونج، يعني بغى لورانج ولكن بي ما بغاش لو بوم. دونك هنا ما كاينش هاد لو كونديسيون، ما يقدروش يديروا بيناتهم لو طوق. يعني باش تبادل ولا دير المقايضه خاص الشخص الاخر يكون باغي هذاك السلعه اللي عندك، حيت الا ما بغاش ما يمكنش انك دير لو طوق. هذا اول كونديسيون. دوزيام كونديسيون خاص يكون افوار واحد ان اكور relatif aux quantités à échanger et définir le terme de change. يعني خاص يكون واحد الاتفاق على
هذاك غولاتيف او كونتيتي، ولا كنقولوا هنا لا فالور غولاتيف. يعني شنو ممكن ولا كيتسمى تيرم دو شونج، يعني تنتفقوا كنقولوا باغ اكزومبل ها هو فالور غولاتيف مثلا 3 بوم كيساوي 5 اورانج، هذا كيتسمى تيرم دو شونج ولا فالور غولاتيف ولا بري غولاتيف. هادشي اللي كنتفقوا عليه، يعني اكور غولاتيف او كونتيتي ا ايشونجي، كنتفقوا بين كنقولوا 3 بوم 5 اورانج، هذا ضروري في لو تروك. troisième condition هنا كاين واحد لو بروبليم اللي هو لو بروبليم دانسيرتيتود، يعني باش يكون لو تروك يكون يعني effectué مزيان خاص ils doivent être certains هادوك les individus. donc les individus يعني les individus اللي كيديروا لو تروك les individus doivent être certains خاص يكونوا متأكدين certains que les termes d'échange sont relativement مستقل، يعني يكونوا متأكدين بأن لي تيرم دو شونج ستابل. حيت مثلا ممكن أنني نتبادل معاك 3 بوم 5 أورانج، نجي بعدا من بعد ان سيمين وانا في بالي ان داك لو تيرم دو شونج كيبقى ستابل، دونك نقدر نمشي عندك نقول لي لا راه ما بقاش داك الشيء هو. يعني كاين واحد لو بروبليم ديال لا ستابيليتي ديال لو تيرم دو شونج، يعني ما كيبقاش ثابت داك لو تيرم دو شونج. تقدر تمشي دير 3 بوم نقول لك اسيدي لا انا يلاه عندي غير جوج ديال لي اورانج ما عنديش اكثر، يعني كاين بروبليم ايسي. دونك هنا باش نديرو لو ستوك خاصنا نكونوا سيغتان بان هاد لو تيرم دو شونج راه باقي هو. دونك هنا كي كونتينيو. دونك هادو هما لي كونديسيون ديال لو تروك. هاد لي كونديسيون ديال لو تروك راه كيمثلوا انكونفينيون بور لو تروك، كيمثلوا راه مشكل. علاش؟ لان لا موني تكريات بور ايفيتي لي انكونفينيون دو تروك. لو تروك عنده دي انكونفينيون، دونك داكشي اللي تكريينا. دونك نشوفوا لي انكونفينيون دي تروك، العيوب ديالو ولا لي ليميت. راه هاد لي زانكونفينيون داكشي علاش درنا لا موني بور ايفيتي لي زانكونفينيون دو تروك. قلنا اول انكونفينيون هو اش؟ l'impossibilité d'avoir l'accord sur le terme de change. كاين صعيب ان نلقاو واحد لاكور سير لو تيرم دو شونج. هذا اول مهم قبل كاع ما نديرو هذا. شوف اول واحد هو لا ديفيكولتي d'avoir une coïncidence de change. صعيب ان نلقاو هاد الكوانسيدونس. حاجه difficulté d'avoir la double coïncidence, la double coïncidence entre les désir de change. صعيب ان نلقاو هاد النسبه، ما يمكنش. حيت ما يمكنش دابا انت انا نجيب انا ان بيان وبغيت نتروكي معاك، بغيت ندير المقايضه معاك، شنو قال لي انك واش تبغي البيان ديالي؟ يعني داكشي ما مضمونش. يعني كاين هاد المشكل الاول، يعني صعيب انك تلقى واحد الشخص اللي كيكون عنده دوبل كوانسيدونس ديال لي شونج معاك. دونك اول حاجه. ثاني حاجه difficulté d'avoir un accord sur le terme d'échange. صعيب أن نتفقوا على le terme d'échange. 3 oranges 5 pommes، 3 pommes 5 oranges، 1 kg de la viande مثلا 1 kg de kilogramme de poulet. يعني كيبقى هذا المشكل لأن نتفقوا ش الكونتيتي اللي سميتو. Troisième inconvénient, quelques biens sont indivisibles. Donc quelques biens sont indivisibles. يعني ما يمكنش اننا نقسموهم. divisible الا كان divisible ماشي مشكل. quelques biens sont indivisibles يعني ما يمكنش اننا نقسمو. مثلا تجيب لي انت باغ اكزومبل واحد الفاش بقره، نقول لها بقره بغيت نبدلها
بديبون. ولكن هاد البقره هادي هاد الفاش راه انا ما ديفيزي كاع عندي نقسمها هي باقي حيه، يعني ما يمكنش. يعني ديفيكولتي ديال لي بيان سيغتان بيان سون انديفيزيبل. دونك كاين عاوتاني اوسي ديتيريوراسيون إتلاف ديتيريوراسيون دو سيغتان بيان، يعني سيغتان بيان كيوقع لهم الاتلاف ولا كيخسروا مع الوقت. سيرتو مثلا الا جبتي ليا دو بوم ولا دي بانان ولا شي حاجه يقدروا يخسروا مع الوقت. داكوغ، يعني ماشي شي حاجه اللي كتبقى ستابل. هذا هو البروبليم ديال لو تروك، انا لي بيان ما كيبقاوش ستابل، لا فالور ديالهم ما كتبقاش ستابل. انا مثلا بغيت نيشونجي بلي بون ولا بالبانان ولا بلورونج، حطيتهم النهار الاول ما لقيتش شي واحد نيشونجي معاه، قلت حتى الغدا داك لو بانان خسر، يعني لا فالور ديالو كتمشي. يعني لا difficulté que la valeur d'un bien reste stable. يعني هنا كنهضروا على détérioration de certains biens. aussi les inconvénients المهمة هو أن l'économie du change ولا le troc، راه كنقولوا économie du change ولا le troc engendre des coûts اللي كيتسموا coût d'échange. دابا هاد ليكونومي دو تروك كيدير ديكو، يعني تكاليف اللي هما تيتسموا كو دو شونج. يعني ملي كنديروا واحد لو تروك مع واحد الشخص راه كيكون عندنا ديكو تكاليف ونسيبي ديكو. دونك بالنسبه لهاد ليكو دي شونج، هاد ليكو دو شونج كو دي شونج فيهم جوج الانواع ديكو. كاين كو دو ترانزاكسيون، كاين كو دو ترانزاكسيون. لي كو دو ترانزاكسيون هما هذاك الديبلاسمون، داك ليفور، داك البيرت دو طون اكسيتيرا. يعني مثلا انا بغيت نتروكي مع واحد الشخص، راه خاصني نمشي حتى لعندو، ندير واحد ليفور كبير، نقدر نضيع وقتي في ذاك الوقت. مثلا نقدر ندير واحد لا برودكتيفيتي، يعني كنضيع واحد لا برودكتيفيتي ديالي. دونك هذا هو كو دو ترانزاكسيون. النوع الثاني هو لي كو داتونت، الانتظار. لي كو داتونت، لي كو داتونت تلقاو فيهم جوج. هاد لي كو داتونت كاين كو سوبجيكتيف وكاين كو اوبجيكتيف. Donc, pour les coûts subjectifs, ce sont des coûts que les agents subissent. يعني كيتحملوهم الأشخاص، يعني subissent lorsque ils désirent de troquer avec une personne. يعني مثلا هنايا كنهضروا على مثلا الفريستراسيون، الإحباط. لو كو سوبجيكتيف يعني أنا مثلا كنبغي نتروكي مع واحد الشخص، خاصني نمشي حتى لعندو نتفق معاه، وقدر هو ما يقبلش. دونك شنو كيوقع ليه؟ كيوقع ليه واحد الاحباط، واحد الفريستراسيون. دونك هذا كو سوبجيكتيف. سو كو سوبجيكتيف قلت لكم هما سو سون دي كو كو لي زاجون سيبيس، يعني كيتحملوا الاشخاص، يعني ملي كيبغوا انهم ينوعوا لا ساتيسفاكسيون ديالهم ويديروا لو تروك. كو اوبجيكتيف هادو كو لي او فري دو ستوكاج، انا كنهضروا على الفري دو ستوكاج، يعني لي بيان خصك ستوكيهم. كنهضروا على ليتيريوراسيون، دونك هادو. دونك علاش تكريات لا موني ايتيل كريي بور ايفيتي لي انكونفينيون دو تروك. ها هما لي انكونفينيون هما هادو اللي قلنا دابا. قلنا لا ديفيكولتي دافوار la double coïncidence entre les différents de change, difficulté d'avoir un accord sur les termes de change, quelques biens sont indivisibles, détérioration de certains biens, ou le troc engendre des coûts qui sont les coûts d'échange, qui ont juste les coûts de transaction, les coûts de relation avec le déplacement, l'effort, perte de temps, ou les coûts d'attente, les films juges, le coût de subjectif, ce sont des coûts subis par les agents, par la frustration, ou les coûts objectifs concernent les biens échangés اللي ممكن انهم يديروا لنا دي فري دو ستوكاج، وممكن انه توقع لهم لا ديتيريوراسيون. دونك علاش كريات لا موني بور ايفيتي هاد لي انكونفينيون دو تروك. جيسبر انكم استفدتم من هاد ليكسبليكاسيون. الى اللقاء فيديو مقبل. بسلام عليكم.